السلام عليكم. هاي المهزلة مال الفحص مال الإجايز مال المرور. رحنا الصبح للبياع أكثر من هسه، أكثر من العدد، وهسه هاي يعني مأساة، والله العظيم مأساة. هاي باقي ساعة ونص النوم ويسدون الباب. تنطي 25 يدخلونك، ما تنطي ما حد يدخلك. هذا الموقع اللي يم البرج. تعال شوف العالم شلون صاير. حسبي الله ونعم الوكيل. الله اكبر الله اكبر. هاي انا واقف من الساعة 2 وهسه اذن المغرب.